سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وصحتكم على خير. ان شاء الله يلقاكم الفيديو هذا كامل كامل وانتم في احسن الاحوال يا رب. اول حاجة صلوا وسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ثاني حاجة نرحب كامل اعضاء الجدد ونقول لكم مرحبا بكم، نورتوني القناة قناتكم والدار داركم وانا ضيفه عندكم. اذا عجبك الفيديو حبيبتي ما تنسيش تحطي لي ديك ال j'aime وتخلي لي التعليق المحفز والحلو كيما انت يا بعد. واذا ما ضربتيش طله في لمتنا على الانستغرام راكي مراطيها، هي صوره في الشاشة ام بوزيد 19 ولا بوسه بوزيد، اكيد الرابط راح يكون اسفل الفيديو. مرحبا بكم كامل كامل. بغيت نقول لكم يا صايمين صحة فطوركم، شهيتكم كامل كامل في الجنة. واللي راهم صايمين اليوم parce que راح نحط لكم صباح ان شاء الله، نقول لكم بالك شديو فكرة او ديروا فطور كيما هذا يا حبيباتي، malgré راهو فطور بسيط بصح نقول لكم يا حبيباتي هي الشبعه في القلب، كي يكون قلبك كيما نقولوا مرتاح هذيك هي الشبعه تاع الصح يا حبيباتي. واش نقول لكم يا حبيباتي قبل ما نبدا الفيديو، ان شاء الله اللي عنده هم يروح، ان شاء الله اللي عنده مشكل يتحل، ان شاء الله اللي ما عندوش الذرية يرزقه ربي ويعمر حجره، ان شاء الله يا ربي اللي ما عندوش سكنه يفتحها في وجهه ربي ان شاء الله ويعطيوها السكنة، ان شاء الله يا ربي اللي عنده مرض يروح، ان شاء الله يا ربي اي واحد فيه قلبه حاجة ان شاء الله يا ربي تتحقق له. ونزيدكم يا حبيباتي ان شاء الله ينجح وليداتكم كامل كامل، خاصة غدوه اللي عندهم ال BEM، ان شاء الله ربي يوفقكم كامل كامل ونشوفوكم في اعلى المراتب وخدموا فرحوا والديكم. وان شاء الله اكيد يا حبيباتي ينجحوا تاع الباك وثاني ونسمعوا الزغاريت وينجحوا تاع ال cinquième كامل كامل. ان شاء الله كل واحد يا حبيباتي عنده امنية قلت لكم في الدنيا هذه ربي ان شاء الله يحققها له، ولي ولكم بالمثل، قولوا امين يا رب العالمين. شوفوا اول حاجة بديت بالفطور. لهنا البنات دخلت الكوزينة 12:30، دخلت الكوزينة parce que كانت عندي خدمة كبيرة كبيرة. واش قلت ندير لهنا؟ عندي هذو طرفه تاع الدجاج، عندي ظهوره وعندي طرفه واحد اخرين حطيتهم، ورحيت كمية تاع بصله وثوم وطوماطيش حطيتهم ثاني فوقهم، وحطيت الزيت. يا اخي انا من جماعة بقبق، انا ما نستعملش القرعة ابدا، انا نستعمل البيدونه directement. التوابل كتالي، عندي الملح، عندي الكزبر وشوية فلفل ابيض. انا ن éviter هاد الايامات فلفل الاسود parce que خويا مريض ما ياكلوش يا البنات. وتحبوا تحطوا الحار حطوا، اكيد كل واحد يا حبيباتي وال goût تاعو، بصح ننصحكم في حاجة باللي الفلفل الاسود راهو مضر بزاف بزاف للصحة، évitez وه على قد ما تقدروا، حاولوا تنقصوا التوابل. حطيت لهنا نصف ملعقة تاع طماطم، انا ما نحبش نكثر الطماطم بزاف. ايا اليوم واش قلت ندير؟ قلت ندير شوربة تاع لسان الطير يا حبيباتي، تجي بزاف بزاف بنينه وسخفت لها، يا قلت والله غير نديرها. حطيتها لهنا تتقلى parce que انا في رمضان نقلي يا حبيباتي، حطيتها تتقلى. ومن جهة لهنا كنت شويت الفلفل البنات، ما شاركتش معكم parce que الفيديو جا بزاف بزاف كبير وما عنديش كامل الوقت، يعني كون نشارك معكم كلش بالتفصيل عرفوا باللي البنات ما نلحقش كامل كامل. هيا لهنا شوفوا شوية تاع الفلفل حلو حار كما راكم تشوفوا، ورايحه نقية. وقلت مالا الخطرة هذه ما نغسلوش directement، نقية مليح هكذا، نحي له كامل هذه القشور ومن بعد غير نقطعو. جا بنين بنين عسل يا حبيباتي. شوفوا حنا سطايفيه كاملة الحميس تاعنا كيفاش نديروه، نقطعوا الفلفل والطماطم مع بعضهم، نديروا الزيت ونديروا الملح حاشا عينيكم، ومن بعد نحطوهم يطيبوا. كي يطيبوا ويخلصوا نقطعوا عليهم الثوم. المهم البنات هذه هي الطريقة تاعنا. وكاين اللي يدير فيه la sauce vinaigrette هذيك ويقول لك voilà راه حميس، لا لا ذاك ماشي حميس، هذيك تعتبر بالنسبة ليا سلطة مشوية. كاينه واحد السلطة مشوية كليتها واحد الوقت هكذا في العاصمة، ان شاء الله كاش نهار ن partager ها معكم. هي يا البنات واحد سكالوب مقلي بزاف هايلين، يعني هادو مازالني شافيه عليهم، يعني في العاصمة complet درتها وحوستها يا البنات، مازالني شافيه غير على هادو زوج اطباق، يعني السلطة المشويه هذيك اللي كليتها ومازالني مش متفكره يا البنات. قلت لكم سكالوب هذا المقلي بالجلجلان جاب بزاف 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 بنين، واش نقول لكم يعني. والحمد لله يعني هذاك صاحب ال restaurant كي سقسيتو قلت له voilà اعطيني الوصفة وكامل، يعني ما بخلش عليا. كاين واحد اخر يقول لك voilà سر المهنة وما نمدش ومنا وكذا، بصح هذاك كان انسان هايل ربي يحفظه ويعطيه صحيحته يا رب العالمين. اني ديما نتفكروا، يعني malgré شوفوا القصة هذه بالك عندها 4 سنين ولا، بصح مازالني نتفكروا. على بها نقول لكم يا حبيباتي ديروا الخير ونساوه، والله صدقوني هاني ندعي له في العواشر. شتو حبيباتي، هيا نقول لكم يا حبيباتي كل وحده تدعي لخوتها ان شاء الله، اي وحده متمنيه امنية في الدنيا هذه يعطيها لها ربي. قولوا امين يا رب العالمين. انا ادعوا لي بالنصر وادعوا لي بالستر وادعوا لي ربي يكون معايا يا رب العالمين. ربي اني مغلوب فانتصر، ادعيوا كامل معايا، وان شاء الله اللي عندها اي حاجة في الدنيا هذه يحققها لها ربي. قولوا لي يا حبيباتي كاش تحضيرات للعيد، شريتو خريف، شريتو كبيش، ولا شريتو فروج، ولا dindon، ولا واش شريتو؟ قولوا لي. شوفوا البنات حنا مازلنا، يعني قلت لكم نهار عرفه بالذات نشريو حنا الكبش تاعنا ونجيبوه. حنا ديما يا البنات من نذبحوش من الحوش تاعنا. اني قلت لكم ما نذبحوش منه كامل parce que حنا يغيظونا، شغل ربيناهم وكبروا هكذا وذاك، يجينا لحمهم صامت، فهمتوا علينا البنات. اما لا نوليو نشريو من برا وتاوعنا هانا نبيعوهم يا البنات. المهم لهنا شوفوا قطعت الحميس تاعي انا، هذه الطريقة تاعي ليه ليه ونخلص كيما راكم تشوفوا. خيتكم جونغوما راهي عيانه عيانه. وشوفوا البنات كنت صايمه وضرحانه ومانيش قادرة وندز في روحي دزان، وكنت ليلة من قبل بليت لك عكعات تاوعي راح نديرهم. هيا كي شافتني الام تاعي كيما هكذا قالت لي اليوم بزاف، قالت لي غسلتي القش، راني ما بارطاجيتش معاكم، قالت لي سيقتي الديور وكامل، قالت لي voilà ما ديريهش خلي الغدوه. قلت لها لا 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 لا، قلت لها غدوه بربي ان شاء الله ندير البقلاوه. وفي la fin البنات والله ما درت غدوه البقلاوه، يعني ماشي حنديرها الغدوه، قلت نريح نكمل لك عكعات تاوعي كامل. قلت parce que انا درت لهنا اليوم درت 57 ناوية ندير 80 يا البنات. قلت ان شاء الله غدوه نزيد كمية هكذا، نزيد واحد 20 ولا اي ما تعطلنيش. وقلت ان شاء الله غير غدوه ندير البقلاوه، parce que البقلاوه انا في نهارين نكملها، يعني نبلها في غدوه ان شاء الله نبلها، ومن بعدها يا البنات كيما نقولوا نديرها في هذاك النهار نديرها، parce que الكوكاو تاعها واجد كلش لها واجد، غير نحلها برك يا البنات. كيما على بالكم انا الطريقة تاعي نستعمل ديما تاع نشا، وكاين عده طرق. المهم لهنا الحميس تاعي يعني قطعت فيه كيما راكم تشوفوا الطماطم، حطيت فيه كمية تاع الزيت وشوية تاع الملح حاشا عينيكم ونحطوه يطيب. شوفوا البنات راني بارطاجيت معكم الفيديو على طريقته، يعني كل حاجة والمقطع تاعها. لهنا ما بين قطعت الحميس تاعي وكامل كانت الكوكوطه تاعي لهنا تقليت لي، راح نمرق عليها، راني نمرق عليها بالماء الدافي البنات ونسكر عليها ونخليها طيب. من جهة الحميس البنات خليته اخر حاجة باش طيبته. شوفوا لي لهنا واش راح ندير، راح نجي لهنا نخدموا البنات مع بعضنا. تولوا الكوكاو تاعي كنت حمصته يا البنات، واش درت له؟ كنت نقيته bien، نحيتو كامل الكشور، قلت خاطر هذه ما نديرش الكشور لازم نحيها، اش بيكم بوزيده ها موش العيد. المهم كما راكم تشوفوا لهنا حطيت هذه ال quantité ونبدا نرحيه bien في ال hachoir. لازم نرحيه يا البنات حتى يولي لي رقيق. من بعد واش نولي ندير له؟ شوفوا انا باش نتحصل عليه يكون الحشو تاعي معسل وطري يا البنات، ديما نخدم هذه الطريقة صدقوني والله غير الوصفات يقراوهم في الورشات انا نمدهم لخياتي كما على بالكم. نقول لكم ندي دعوه خير ما نديش دعوه الشر، هذه هي اللي بغيت نقولها لكم. انا شوفوا بعد ما رحيتوها هي راح نقص منه، لانه الروبو تاعي مش راح يقدر يهز لي الكمية هذه كامل. يعني انا كون صبت البنات جبت الروبو الكبير mais قلت خلي ما نضرش نغنجق ونضل نخمج وكامل، وكو راني قادرة نغسل لماعن نخلي مع خياتكم خالية وجاليه. واش نقول لكم يا خياتي، هنا شوفوا البنات انا درت عيني ميزاني parce que ça y est روديت في الخدمة هذه وليت نخدمها يعني وانا رايحة. نتوما البنات واش ديروا؟ ديروا 3 كيلات نتاع الكوكاو المرحي هذا يا البنات، كيلو حطوه في ال hachoir 3 مع كيله تاع سكر ناقصه 2 اصابع. ما تكثروش السكر، ديما نقصوا من السكر. نقول لكم علاه باش ما تجيكمش من بعد الحشو تاعكم يابس. هذه هي اللي نمدها لكم. درت نص ملعقة ماغارين لهنا، انا نستعمل ديما لابل وكل واحد والنوعيه تاعو اللي يحبها. وضفت لهنا كمية تاع المزهر، ونبدا يا البنات نزيد نرحيها حتى كيما نقولوا تتماسك لي. اذا لقيتها كيما نقولوا ناشفة نزيدها شوية تاع المزهر حتى تطرالي، واذا لقيتها كيما نقولوا جارية نزيدها شوية تاع الكوكاو حتى تتماسك لي وتولي لي قد قد. هذه هي اللي نقولها لكم. كيما لهنا انا تاعي شوفوا راهي جارية، ايبا واش ندير لها؟ نزيد لها شوية تاع الكوكاو ونبقى نرحي فيها يا البنات حتى نتحصل على العجينة اللي راني حابتها. يعني الطريقة راهي سهلة، وخاصة كي يعود عندك روبو زعما مليح، هذاك الروبو اللي يكون مليح يا البنات وما تضريش تركبي. ومن انا الروبو تاعي هذا يا البنات ولا ال hachoir هذا تاعي او كسروا لي بوزيد كيما راكم تشوفوا، وعندي زوج. انا ديما نحب ما نخلطش تاع الحلويات مع تاع الكوزينة، بصح انا والله ما لقيتو يا البنات تاعي الكحل، حوست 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 عليه ما لقيتوش. اي voilà قلت لها مانيش قاعدة له، ما انا ما نحوس عليه ما نحط البلاكار وراسك غير نخدم بهذا. المهم اني رغبنته مليح ودرت له شوية تاع جافيل وخدمت به. المهم كيما راكم تشوفوا لهنا زدت الكاوكاو تاعي طليت عليه لقيتو كالعادة والعوايد ديال البنات خاصو شوية تاع الكاوكاو يعني جاري. زدت كيما راكم تشوفوا زدت له كمية وبديت نرحي فيه. من بعد حسيت ال hachoir تاعي شغل ثقال، وليت كيفاش ندير قسمته. هيا نحيتو كيما راكم تشوفوا منا، قسمته وبديت نرحي فيه بالنص حتى نولي لي عجينه يا البنات. شوفوا لهنا البنات يولي لكم عجينه، شوفوا هاكم تشوفوا فيه ارحيو بالنص يا البنات وتشوفوا كيف يولي لكم عجينه معسله طرية وما تخافوش منه، ما يبيس لكمش ويقعد لكم هايل هايل. شوفوا الطريقة هذه تاعي انا ديما نديرها. ايا شوفوا البنات انا درتو هذا الكعكات درتهم في العيد الصغير اللي فات. نسمع في خويا واش يقول بوزيد، Voilà، يقول له روح اسمع، جيب الدويره البيضاء اللي فوقها ورده زرقاء. انا حيره واش راهم يقولوا، جيب الدويره البيضاء اللي فيها الورده الزرقاء. كلاو واحد 70 حبه وهو يقول له كيما هكذا، وانا مانيش فاهمه. وهو عاجبهم يا البنات، واش نقول لكم، بزاف هايل ويجي بزاف بنين. ديروا الطريقة تاعي مش حتندموا عليه كامل كامل. يخي على بالكم يا البنات انا كنمد راني نمد بمصداقيه. المهم راني لهنا نرحي بشوية البنات parce que ال robot تاعي شوية سخن لي ولا ي déclencher يحبس. المهم نرحيهم كامل كامل. دوك نعطيكم البنات، انا درت عيني ميزاني parce que الله غالب تعودت على الخدمة هذه وراني في ال domaine هذا عندي سنين وسنين، تما يعني يدي راحت. نهار الاول كنت نوزن، شوفوا انا الميزان تاعي عندي ميزان وشني ما عنديش les piles تاع الميزان، هذه هي الحاجة اللي ما عنديش. نتوما واش ديروا؟ توزنوا الحشو تاعكم 15 غرام، اسمعوا مليح، الحشو 15 غرام كما قلت لكم 15 غرام، والعجينه ديروا فيها 32 ولا 31 كما تحبوا، même 30 اي تصلح البنات، 30 راهي تصلح. يعني هذه اللي بغيت نقولها لكم. انا لهنا درت عيني ميزاني درتهم كامل قد بعضها. L'essentiel انا للمبتدئات انا عطيتكم البنات الحشو 15 غرام، العجينة 31 32 راهي تصلح. Voilà، هنا نوزنهم كامل ولا نكيلهم كامل كيف كيف، ونرجعوا باش نروحوا لهنا للعجينه تاعي. شوفوا لهنا انا بعد ما كيلتهم البنات، شوفوا الطراوه تاعهم كيفاش يجيو معسلين وكامل. ما نخليهمش هكذا parce que ينشفوا لي ومن بعد يبسوا معايا. واش راح ندير لهم؟ حنديرهم في كيس بلاستيكي ونخليهم يريحوا. ومن الجهة هذه لهنا عندي العجينة جبتها من الفريشي ديالي البنات بنص ساعة، ودوك نبدا ثاني نوزنها ولا نكورها يا البنات. يعني هذا هي حبيبتي كما راكم تشوفوا هنا من الكيلو تاع الكوكاو. شوفوا لي واش فضل لي، فضلت لي هذه الكمية، يعني قلت نكملها نكمل بها 20 حبه. ومن جهة باش تعرفوا يا البنات اني نخدم في ال boîtes هذو، هبلوني هبلوني هبلوني. المهم les boîtes هذو، شوفوا البنات هذا الكاغط ما عرفتش نخدمه، كيما خبط هكذا كيما خبط هكذا صلحت منه غلط. واش حبيت راني درت منشور قلت لهم شكون اللي تخدمهم لي ونخلصها، مانيش عارفه يا البنات parce que الحانوت اللي نشري عليه قال لي والله ماني قاعد كون خدمت لك. المهم هذو les caissettes يا البنات راكم تشوفوا فيهم، هذو راهم تاع ال cupcake و les الاخر وال madeleine وكامل. انا راح ندير فيهم الكعكات تاعي، وهذو شريتهم لل cupcake وال madeleine، يعني كل واحد وكيفاه يا حبيباتي. المهم لهنا احنا نبدا نخدم الكاطو، عندي راهي ساعتين يا البنات ونص. لهنا ça y est الفطور تاعي او في جهة واجد من كلش. لهنا كورت كلش، كملت les boîtes، كملت الجهة الفوقانيه كامل، غير الكاطو اللوطاني ما كملتوش. ونبدا بسم الله وراح نخدم. هنا قبل ما نخدمو قلت نطيب الحميس قبل نحيه ليت، ومن بعد نريح في غرض غرضي نخدم في الكعكات تاعي. شوفوا انا الطريقة تاعي كيفاش يا البنات، نخدم الكعكات كامل كامل ونحطهم في بلاطو هكذا يكون كبير، وعندي غير moule واحد يا البنات نطيب فيه. ال moule هذاك normalement شريته ب 68000 ولا 65 ولا حاجة كيما هكذا، ما شريت شريته في ايامات العيد. L'essentiel اذا لقيتوه ما تراطيوهش، يهبل يهبل يا البنات، وينحي عليكم التعب وينحي عليكم الازمة، وتخرج لكم الحبة تاعكم كامل بنفس الشكل، يعني بسم الله ما شاء الله. لهنا نروحوا نعطي لكم الطريقة تاعي. نشكل العجينة تاعي حربوش ونشكل الحشوه تاعي حربوش هكذا. شوفوا واش راهو طري كما راكم تشوفوا. نفتحها هنا على شكل مستطيل كما راكم تشوفوا، ها هي قدامكم. نفتحها شوية رقيقه يا حبيباتي، ومن بعد نحط في وسطها الحشو اللي هنا نحطه في الحاشية كما راكم تشوفوا، ونبدا نرولي فيه هكذا بسم الله كما راكم تشوفوا البنات. هكذا نرولي فيه ونجبد، نرولي فيه ونجبد حتى يا البنات نكمل العجينة تاعي. ومن بعد في الطرف الاخر هذا نبدا نسكر عليها مليح، لازم تسكروا. ومن بعد واش نديرو؟ نحكموا لهنا نسكروا يا البنات كما راكم تشوفوا، له نضغط bien نسكر، ومن بعد نبدا نفتح فيها ونكسر فيها. يعني لهنا قلت لكم البنات كلش او قدامكم. شوفوا لهنا او لهنا في الجهة هذه واش نجي نفتح الطرف هذا ونرقق مليح هذيك العجينة وندخل فيها الطرف اللي من هي ونغلقها. يعني هذه هي اللي بغيت نقولها لكم يا البنات، يعني الطريقة راهي سهلة. نزيد معاكم حبه باش تفهموا، اللي ما فهمتش كاش حاجة تخلي في التعليقات نفهم خياتي كامل كامل. انا قلت شوفوا البنات نكملهم، عندي الكعيكعات وعندي البقلاوه وعندي حلوة تاع الفاكهة، نكملهم ضربه واحدة. نزيد ندير شوية تاع الكروكي، ندير شوية تاع النقاش البنات، وندير شوية تاع المقروط ورحمة ربي. يعني الحمد لله نكون تهنيت ان شاء الله. والله يا البنات مانيش عارفه كيف ما كامل ننظم روحي الايامات هذو، surtout مانيش نوض بكري. هذه الايام كنت نوض بكري وكامل، دوكا رجعت نوض retard. تخيلوا البنات 8 9 راني نوض انا، الله يبارك. كنت في الشتا لي normalement ما نوضش بكري، الشتا والبرد وكامل نوض تلقاوني على شحال نوض 4 5 تلقاوني نوض كيما الفروج. Mais دوك الايامات هذو رجعت ندوخ، رجعت ومبورطو والله ما نسهر يا البنات، 9 9:30 10 le maximum نرقد. المهم لهنا كيما راكم تشوفوا زدت معكم حبه حتى نكمل كامل كامل الكمية اللي عندي، يعني نفس الطريقة كيما راكم تشوفوا. يعني الله يبارك ديما حبيباتي راني ندير لكم الوصفات، ونحب شوفوا حبيباتي نمد لكم كل مرة الوصفة. شوفوا البنات الا حابين تشوفوا الوصفة تاع العجينة ارجعوا للفيديو اللي فات. ونزيدكم حاجة، اللي وصلت لهنا ما خبطت ال j'aime تخبط لي ال j'aime ودير لي التعليق، راني تعرضت لل signal، الفيديوهات ماهمش يطلعوا. تكثروا البنات التعليقات و les j'aime باش نطلعوا. المهم لهنا كانت قريب 5 يا حبيباتي، كنت كملت كلش، يعني بديت على 2:30 5 كملت كلش. لهنا شوفوا البلاطو تاعي هذا malgré غسلته كامل، بصح قعدت لي لهنا ما على باليش هذيك الصفوريه واش هي، عاودت مسحته وراني نحط في الحبات تاعي. شوفوا البنات كي نحطوا الحبات كيما هكذا، ماشي juste نحطوهم برك وصاي ندخلوهم للفرن، لا لا، بعدا نعدلوهم bien. دوك نعطيكم البنات تعدلوهم مليح، اللي حبت تثقبهم اي تثقبهم، اللي حبت ما تثقبهمش ما تثقبهمش. انا شوفوا ساعات نثقب ساعات لا لا، كل خطره وكيفاش. نشعل الفرن تاعي على درجه حرارة 180، ندخلهم يطيبوا من الاسفل ومن بعد نشعل لهم يطيبوا من الفوق. انا البلاطو الاول سهيت عليه شوية البنات، طابوا لي حبات يعني واحد الربع حبات هكذا حميمرين بزاف بزاف، mais معليش normal، من بعد مع الطليه ام يجيو باهيين ويطراو. المهم لهنا كيما راني نعت لكم اعدلوهم هكذا باش يديو الشكل هذاك تاع les moules حبيباتي، فهمتوا؟ هذا هو البلاطو اللي قلت لكم عليه، راه يدير قلت لكم يا 68 يا 65 ما شفيتش، بصح ما تندموش عليه كامل كامل، اشريوه ما حش تندموا عليه. اني قلتها لكم ونعاودها لكم. شوفوا البنات صدقوني والله يد راهي تجبد منا ويد مع الفطور وراسي وجعني انا، parce que اليوم الاول كي نصومو نكون عيانه، نكون مانيش قادرة، يكون راسي سطر، نكون مانيش كيما نقولوا مازلت ما حكمتش هذاك ال rythme تاعي البنات تاع الصيام. بصح اليوم الثاني والثالث يجوني عاديين، بصح اليوم هذا البنات انا نخدم في هاد الكعكات وانا نبغى نطيح، صدقوني ال potager زوج خطرات وانا نفز عليه، نبغى نطيح يا البنات. المهم لهنا نكملهم كامل، اني دخلتهم يطيبوا، طابت لي ال quantité هذه اللي قلت لكم تحمروا لي هذو الربع حبات، تحمروا بزاف يا البنات. دوكا كي نكملوا كامل نعت لكم يعني كيفاش تتحصلوا على اللون. من جهة شوفوا les boîtes هذو راني حاصله معاهم، الكوكب هذا راح نلمو، الفليتوكس تحية الفليتوكس هاو معايا قلب ورب كما راكم تشوفوا. من جهة راني نوجد في الفطور كما قلت لكم، هاي طابت الدجاج تاعي وكامل راح نلوح الشوربة تاعي هذه تاع لسان الطاير كما راكم تشوفوا. ها هو الفطور تاعي، شهيتكم في الجنة، ربي يدومها عليا وعليكم نعمه وما يحرمهاش من الزوال. درت شوية تاع الحميص، الخبز الله غالب ما لحقتش باش نخبزو كامل، الام تاعي ثاني صايمه وعيانه، شوية تاع السلطة، ربي يتقبل منا ومنكم يا رب العالمين. شهيتكم كامل كامل في الجنة، ربي يدومها عليا وعليكم ما يحرمهاش من الزوال. ادعيوا لي كامل كامل وندعي لكم كامل كامل ان شاء الله، اللي في قلبها حاجة تقضى لها، واللي عندها مشكل يتحل لها، واللي عندها هم يروح عليها، واللي ما عندهاش سكنه يعطي لها ربي ان شاء الله السكنة، اللي ما عندهاش ذرية ربي ان شاء الله يعمر حجرها ان شاء الله كامل كامل. اللي عندكم اي امنية في الدنيا هذه تتحقق لكم، قولوا امين يا رب العالمين. وصوموا يا البنات ودعيوا ربي في هذو العشرة، والله ما تدري وشوفوا صدقوني يا ربي سبحانه غير يبدل كلش، والله ما تخافوا مادام كاين ربي سبحانه وتعالى، ما تخافوش كامل كامل. شوفوا لي لهنا شوربة تاعي جات تهبل، انا نبغيها خاثره هذه حبيبتي، انا نموت عليها كي تكون خاثره. المهم واش نقول لكم البنات، شهيتكم في الجنة وان شاء الله ربي يتقبل قلت لكم مني ومنكم يا رب العالمين. ادعي لي ادعي لي ادعي لي وندعي لكم. ولا هنا هام لك عيك تاعي كملتهم. لهنا البنات كانت الساعة 8 قد قد كملت الطياب تاعهم كامل كامل، parce que عندي غير فرد moule البنات نطيب فيه. شوفوا بسم الله ما شاء الله. دوك نديرهم في porte-manger ونخبيهم حتى يبقى وقت ال glaçage والتزيين. هذه هي حبيباتي، وهنا لحقنا اكيد نهاية الفيديو. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى ان شاء الله في فيديوهات قادمة. وكالعادة والعوايد ما نحبكمش عرام، نحبكم عراريم.